السلام عليكم اوليداتي مرة اخرى، وتبارك الله عليكم ويحفظكم سيدي ربي بكبيركم بصغيركم. حق الله العظيم الا راكم عزاز وراكم في القلب. ودابا نعيمه رجعت معاكم ان شاء الله، ما يكون غير الخير عند سيدي ربي، ويحفظنا سيدي ربي ويحفظنا من افات الدنيا يا ربي، يحفظنا وليداتنا وليدات المسلمين اجمعين. وكي بقيتو مع الصحيحة خوتي، كي درتو مع العمل، كي درتو مع الوليدات، الله يوفقهم اللي كيقرا، الله تعالى يعاوننا على الوالدين يا ربي، تعاوننا على الدين والشهادة، ويدخل علينا ربي هذا رمضان بالخير وبالخمير وبالرزيق وبالصحيحه وبالسلامه علينا وعلى امه سيدنا محمد اجمعين. ودابا انا جيت معاكم ان شاء الله ما يكون غير الخير عند ربي. واحد السيدة عزيزه عليا قالت لي اختي صوب لي بريوات وديرهم لاختي مالحين وحارين، وراكم عارفين ما كاين غير ها المعسل ها بسطيلات ها الحلوين ها الحارين. قلت لها ان شاء الله ما يكون غير الخير عند ربي. ودابا بسم الله ها كلشي عندي منزل، وغنقول مع وليداتي بسم الله. وان شاء الله هاد السيدة هادي بغاتهم سيجار، قالت لي ديرهم لي على شغل سيجار. قلت لها بسم الله واخا خيتي تاكليهم بالصحيحه والسلامة. ودابا هانتوما خوتي اللي قسم الله هو هذا كيلو هنا د الكفتة، كفته هنا د لادان حتى هي كتجي زوينة، كيلو هنا د الكفتة ها هي، ودايره لها جوج قباطي ديال المعدنوس ها هما مقردين، جوج قبطات د المعدنوس، وجوج باكيات من الكبار د الشعرية، جوج باكيات من الكبار. وكندير العطريه، كندير التحميره فلا حمراء، كندير الابزار، كندير المليحه، كندير الخرقوم، كندير الهريسه على حسب اللي بغى الحار واللي ما بغاش الحار. المهم كنمشي على اللي كلها وشهوته وكلها وشنو كيبغي ياكل. وزلافه هذه عندي عامرة بالزيتون مقطع. وهذا اخوتي فروماج، هذه كناخذها انا كنستعملهم انا البريوات، كنديرهم في بريوات وكنديرهم انا. المهم كيعجبني انا هذا الفروماج هذا متدل هذا ياك. المهم خديت لها جوج منه من الكبار باش كتجي مولايا هذه التشرميله وديك الشيء الاخر كيجي زوين في قلبهم. وغنبدا معكم اخوتي بسم الله. غنبدا بالكفيته هي الاولى، ها هي بسم الله. توكلنا على سيدي ربي يا ربي، لا يحشمنا يا ربي، يا ربي يدينا مع كل واحد في الصواب. وهادو راهم غير العزاز دياولي، ما كنخدمش اخوتي البراني، كنخدم انا غير العائلة وغير الحباب غير العزاز ولداري لوليداتي، ما كنخدمش البراني نهائيا. انا غير مع العائلة ومع الحباب ومع الخوت، والصلاة على سيدنا محمد، والله يخلينا ربي على خير. ها انتم اخوتي هذه راه هنا كيلو ديال الكفتة ها هي. غندير معلقه كبيرة ديال الفلفله حمراء، وغنزيد تقول معلقه ونص ديال الفلفله حمراء بارك، وغندير معلقه ديال الملحة، واللي الله ما يجي مسوس ولا يجي مالح. وهذا شوية د الخرقوم باش كتجي عاطيه اللوين. هذا الابزار حتى هو معلقه ديال الابزار. والهريسه ها هي الحار حتى هي ندير غير معلقه بركة. وهذه النيت هاد الهريسه ما حراش بزاف شوية. دابا انا غندي وليداتي هاد الشيء هذا غادي نشحرو ان شاء الله مزيان ويدخل فيه هاد العطيريه هادي، وعاد غنزيد له المعدنوس، وعاد غنزيد الزيتون والمعدنوس كنديرهم حتى كتشحر لي الكفتة. وغندوز نحك الفروماج ان شاء الله، وغنصوب الشعرية بطريقة راني حاطاها وليداتي في القناة، راكم عارفين الشعرية وعارفين كيفاش كتصوب وليداتي الطريقة ديالها. وتبارك الله عليكم وتابعوني، وراه مازال الفيديو طويل ومازال ان شاء الله نطويهم حداكم. وواحد الورقة شنو نقول لكم، واحد السيد هنا عندنا كيبيع الورقة غزاله، ما زعما الصراحة الله يعمر بها، عاد دابا عاد خدمها لي وجبتها، الله يرحم له الوالدين. وهادشي اللي كاين 3 كيلو د الورقة هادي ها هي راه عاد جابها لي ولدي. انا رجعت معكم وليداتي، ها هي التعميره ديالي ديال الحارين، ها هي وجدت، لا من الكفتة لا من الشعرية لا من المعدنوس لا من كلشي طيبتوها. هو دابا كلشي واجد. شنو غادي ندير؟ غادي ندير دابا الزيتون ها هو هذا، غسلته وشريته وغسلته عاد كنديرو هنايا ضروري من هاد المرحلة. حيت الحاجة الانسان تشريها من الزنقة خصك تطهرها بالمية. وهذا الشيء اللي كاين وليداتي. المهم الزيتون كنديرو حتى التالي، وغندير fromage ال fromage حطيت. ديالي. حيت علاش كندير ال fromage؟ ملي كتكون هادي سخونه، يلاه طاب هاد الشيء سخون، كندير ال fromage. ملي كندير ال fromage باش كيذوب لي، عاد ان شاء الله غنطويهم. بسم الله، ها هو ال fromage. ان شاء الله يا ربي يجي هاد الشيء في الشهيوه. ودابا غنخلط هاد الشيء مزيان. ودابا ان شاء الله كنخدم اليديدات ديالي، ما كنخدمش انا لا معلقه لا والو. انا ما خدمتش يدي، ما كان ما حد هاد الشيء سخون باش ال fromage يذوب، باش تجي التعليكه، باش يجيو ان شاء الله السيجار معلكين. ايوا هادشي اللي كاين وليداتي، وهذا هو شغال نعيمه. وقبلوا عليا، ولا عجبكم هاد الشيء نلقاه في التعاليق، قولوا لي. وهانا رجعت معكم وليداتي. انا كنصوبهم على شكل cigare، cigare ولا قنينطات كلها وكي كيقول لهم. والحمد لله انا كلشي ساليتو ان شاء الله حداكم. دابا بقاو لي غير غادي نكمل بالطويان كلشي. وال commande اللي بغاتو هاد السيدة الصديقة ديالي، قالت لي خليهم لي خضر نديرهم في congélateur. قالت لي باش نبقى كل نهار نقلي ان شاء الله ونصوبهم سخيخنين. وزيدون هادشي اللي كاين دابا، هادو ما يمكنلكش بحال دابا تقليهم في نوبه ولا هادي، خص هادو يتخبعوا بحال دابا كل نهار ان شاء الله يتحضروا على المائدة في الطبيله، وبصحتها وراحتها تاكلهم هي وليداتها، وحتى نتوما بصحتكم وراحتكم المشاهدة معايا. وقبلوا عليا بزاف، انا كنقولها ونعاودها، ماماكم نعيمه، خالتكم نعيمه، هذا هي حالي، هذا هو انا هكا باش كنهضر، هذه هي الطريقة ديالي انا. والله تعالى يحفظكم وينجيكم ويطول لكم ربي العمير، ولا اله الا الله محمد رسول الله. وراه والله العظيم الى عندك البريوات اللي كنت صوبت الفيديو اللي تحط، راني والله العظيم الا نسيت واحد الحاجة وما لقيتش اللي يصور بجوج. المسكه الحرة طحنتها مع كاوكاو، وطحنت سنيده مع كاوكاو، ديك اللقطة راه ما تصورتش وبقى فيا الحال والله العظيم بالله. واللهم لك الحمد، الحمد لله. راني كنبغي انا ندير كل حويجه كنبغي نعطيها حقها، باش اي واحد دخل فيديو ولا تفرج ولا شاف يعرف اي حاجة شنو كاين. وانا راني لا غلطت ولا هادي سمحوا لي، ولا هادي قولوها لي في التعاليق، راكم عزاز وغاليين. واللي كيتفرجوا فيا وكيشوفوني ومتابعيني كلهم تبارك الله عقولهم منورة، وهما براسهم الله ينور طريقهم بالخير، والله تعالى يحفظهم سيدي ربي في الدنيا والاخرة، والله يكبر بكم والله يستركم نتوما وليداتكم وليدات المسلمين اجمعين. وراه دابا واحد الضويفه راها معايا، الله تعالى يخليها لي ربي، الحفيظه ديالي راه جبتها معايا وجيت، والله يخلي لها ماماها وباباها. وتا نتوما الله يخليكم ليا ويخلي لكم حتى نتوما وليداتكم ويخلي لكم رجالكم ووالديكم بالاخص، الله تعالى يدينا معاهم صوره حسنه. والعواشر مباركين مساعد، راه كل فيديو غنقول العواشر مباركين مساعد، يدخلوا علينا بالصحيحه والسلامة على كل مسلم. وها انتم اخوتي، هو هذا الشيء هذا هو بغاتو مولاتو هكا، هانا يلا. الطلب ديالها انا كنطوي، وتاكلهم بالصحيحه والسلامه. وحتى نتوما تبارك الله عليكم والله يحفظكم، وما تنساونيش الخوت، شكرونا وقولوا لنا داكشي هو هذاك، ولا كان ماشي هو هذاك يقولوا لي ماشي هو هذاك. وهادشي اللي كاين، والحمد لله على كل شيء الخوت. وحق الله العظيم لا راكم عزاز وغاليين. واحد الورقة اش غنقول لكم، الله يعمرو ويعمر متايله، واحد الصديق دوليداتي عندنا هنا في هاد الحومه، صاحب عبد الحق الاب ديالو اللي كيصوب هاد الورقة، الله اكبر عليه، حق الله العظيم الا غزاله، الا كيصوبها مسكين سخيخنا كي كيصوبها كي كيصيفطها لي، الله يرحم له الوالدين تبارك الله. ورقة ديال الفن، اي حاجة لا درتيها بها غزاله غزاله غزاله، ما تحشمكش هاد الورقة فنه. وهذا الشيء اللي كاين وليداتي، اللهم لك الحمد على كل شيء وليداتي، اللهم لك الحمد. حنا غير منوسين معاكم، ما نتوما مالين الخير وانتوما مالين كل شيء تبارك الله. راه ما كاينش شي وحده تبارك الله من المغاربة ومن الحادقات من صحاب الكوزينات ما كيعرفوش يصوبوا هادشي في العواشر لوليداتهم. انا والله العظيم ما عاد مجمعة معاكم وكنبغيكم وعندي عزاز كي كتبغيوني وكتعيطوا لي وكتسولوا فيا، حتى انا هنا معاكم في هاد اليوتيوب. والله تعالى يدبب الحمل للجامعة وليداتي، حق الله العظيم الا راكم عزاز وغاليين حق الله. وهذا الشيء اللي كاين وليداتي، اللهم لك الحمد على كل شيء. شو تبارك الله على ورقة، شو تبارك الله، شو. الله اكبر، ومدهونه، ما لاصقه ما والو، غزاله فنه والحمد لله. اللهم لك الحمد، الحمد والشكر على كل شيء، على كل شيء. اللهم لك الحمد على النعم ديالو، اي حاجة عطاها لنا سيدي ربي الحمد لله عليها. اللهم لك الحمد. الله يفاجئها، هذا اللي غادي نقولوا، يخلينا ربي على خير. ما رمضانات اخوتي دازو، وعيوده اخوتي دازو، شي هادشي كله كيمشي ويجي. حنا الا مشينا ما نوليوش نهائيا. ها باش الواحد خصو الحمد لله الا قال شي حاجة يقولها زوينة، ولا دار شي حاجة يديرها من قلبه زوينة، والله تعالى يفاجئها يا ربي. كنطلبوا الله يفاجئها. وتبارك الله عليكم والله يحفظكم. وهذا هو الفيديو، وهذه هي نعيمه، وان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله بحول الله، والله يحفظكم.